Engagés. Ça y est. Ça y est, راهم en cours يخدموا. انتم aménagement urbain. هذا بلا 2014. هذه 186. سيدي، يبقى لنا حي واحد في العملية كامل كامل. هذه العملية يبقى لنا حي واحد بعد ما هذا ال quartier اللي en face. حي واحد اللي مش مبرمج. في الحي في الاخر الجودرون. 240. في كل شيء. L'éclairage. ها لا، البولفار فيه غير l'aménagement ولا l'éclairage؟ كاش نخلوهم. Carré اللي rénové، ما حبيتش نزيدوا d'autres dépenses parce que مليح يمشي. يمشي مليح l'éclairage. يمشي مليح rénové جديد. حنا خاصنا غير 246 الوالي ما راحش. مش مبرمج، حي واحد في العملية. حي واحد في العمليه. خلاص، العملية ما يجد لها والو. عاد مش ان شاء الله حين ربي. العملية بدات تحس. بدات تحس الاسد، بدات تحس الاسد. فهمني، plus de 20. تقريبا عندنا تقريبا واحد 20، plus de 20 مليار entre 2014 et 2016. هذه اول مرة سيد الولي. اول مرة العمليه. انا يمكن اللي نشكرك، حنا الغالب هذا وين. روح من الحال. مليحة عندنا صراحة في الحال ان شاء الله. بالنسبة للحالي. Surtout العملية هذه. تعرف الولي في 11 ديسمبر صليت في ذاك المسجد هذا. هذاك 180، هذاك 180. هذاك. هذاك ال quartier هذاك 180. Ça il a été pris. هذيك 180. صح، عاودناه même بالاخر. هنايا مازلت دايرين mairie على اخر mairie، بقى mairie هذاك على اخر. مكتوبة بالسيما وقت فرنسا.